لو عايز تعرف ايه احسن 10 برامج ممكن تنزلهم على تليفونك في 2022 وبرامج فعلا مفيدة جدا، كمل معايا الفيديو. ازيكم يا جماعة؟ في فيديو جديد معاكم نور التركي من قناة تركي تك. والنهاردة جايين نتكلم على احسن 10 برامج ممكن تنزلهم على تليفونك وهم فعلا برامج مفيدة وهينفعوك. نبتدي باول برنامج، هو برنامج SD-Made. ايه SD-Made ده يعرفك المساحة رايحة فين، استهلاك المساحة رايحة على برامج ايه. عندك اوبشن اوفر فيو ده بيعرفك التليفون بشكل مجمل بشكل عام، الاستخدام رايح فين. وعندك اوبشن اسمه سيستم كلينر، ده اللي يعرفك مثلا في ملفات زيادة ليها علاقة بالسيستم ملهاش لازمة، ممكن ساعتها تمسحها عشان تفضي التليفون. وعندك اوبشن كمان اسمه دبليكيتس، ده مثلا لو انت باعت ملفات مستقبل ملفات، في ملفات متدبلرة عندك في التليفون، يعني في منها نسختين، ممكن يبين لك الكلام ده. وفي نفس الوقت تقدر ان انت تمسح ملف في كل واحد فيهم وتفضي مساحة كبيرة في التليفون. وعندك اوبشن اسمه ستورج انالايزر، ده اللي بيعرفك بالظبط كل فولدر مساحته قد ايه وبالترتيب من الاعلى للاوطى. وتقدر في البرنامج ده طبعا تشوف الملفات اللي مش مستخدمة او الزيادة في تليفونك، وان انت تفضي تليفونك وتاخد مساحة اكبر وتستغل المساحة في تليفونك بشكل جيد جدا. عندك تاني برنامج معانا النهارده وهو ادجارد ده هو اد بلوكر. يعني ايه برضو؟ يعني ده اللي بيقفل لك الاعلانات في تليفونك. عندك مثلا هتخش على سايت هتلاقي فيه اعلانات كتير، ده هيقفل لك كل الكلام ده، وانت طبعا هيوفر لك نسبة داتا كبيرة، هيوفر لك في النت جامد، وفي نفس الوقت هيقفل لك الاعلانات اللي بتضايقك على طول سواء في اللعب او في السايت زي مثلا جوجل كروم. وطبعا غير الادز بيبقى في حاجه اسمها ثريدز. ايه بقى ده اللي هو التهديدات اللي ممكن تجيلك من السايتس دي، مثلا حاجات ممكن تهدد تليفونك، حاجات ممكن يجيلك فيروس بسببها، ده بيقفل لك كل الكلام ده وبيوفر لك نت كتير. عندك تالت برنامج معانا النهارده وهو اوفيس سوت. ايه اوفيس سوت ده زي اوفيس كده على الموبايل. يعني مثلا عندك ملف وورد عايز تفتحه، ملف PDF، بدل الاوفيس وتدفع له فلوس ممكن تنزل اوفيس سوت ده على تليفونك. هو طبعا في نسخه منه بريميوم، بس انت عادي ممكن تستخدمه بالنسخه الفري ويفتح لك كل اللي انت عاوزه. رابع برنامج معانا النهارده وهو سناب تيوب. معظم الناس طبعا عارفه سناب تيوب ده، بس برضه الناس اللي مش عارفه، سناب تيوب ده هو برنامج ممكن تنزل منه فيديوهات او اغاني بمجرد بس ان انت تاخد كوبي للURL لللينك بتاع الصفحه اللي انت عايز تنزل منه وتحطه في البرنامج ده وهو ينزل لك على طول. عايز تنزل ستيتس بتاعت واتساب، عايز تنزل فيديو مثلا على اليوتيوب، عايز تنزل فيديو من اي سايت تاني، عايز تنزل مزيكا كمان، انت مجرد بس بتاخد الURL تحطه في البرنامج ده وهينزل لك على طول اللي انت عاوزه. ولو انت مشتركتش لحد دلوقتي في القناه انزل واشترك، هتعب نفسي وجايب لك البرامج وبتاع، انزل اشترك مش هتخسر حاجه. خامس برنامج معانا النهارده هو بروتون VPN. طبعا احنا الفتره دي محتاجين VPN بشكل اساسي بسبب ان البنج ممكن يكون قليل لو انت مثلا بتلعب جيم ستريم على نتفليكس مثلا. البرنامج ده بقى هيفيدك جامد، في برضه نسخه منه مدفوعه وفي نسخه منه ببلاش، انت ممكن تستفاد بالخدمه اللي ببلاش عادي وتخش على VPN وتلعب ببجي مثلا، تلعب كول اوف ديوتي، ستريم، تعمل كل حاجه وبنج كويس جدا. سادس برنامج معانا النهارده وهو تيستو. ايه بقى وظيفه البرنامج ده؟ البرنامج ده يعرفك كل حاجه عن التليفون. عايز تتست مثلا الشاشه، عايز تتست التاتش، السماعات، الميكروفون، الفلاش، الGPS، وكمان البطاريه. بس البطاريه هنا بتاخد وقت اكبر شويه في التست عشان يجيب لك التست بتاع البطاريه نتيجته مظبوطه جدا. انا البرنامج ده رشحه لكم جدا، بالذات لو انت جايب تليفون مستعمل مثلا عايز تتاكد من تليفونك حالته عامله ازاي، صحه التليفون، الشاشه بقت عامله ازاي، عايز تتست الشاشه، كل ده على البرنامج. البرنامج ده كويس جدا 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 وانصحكم كلكم ان انتوا تنزلوه. سابع برنامج معانا النهارده هو سبيد تيست طبعا ده برنامج بقى اساسي بشكل كبير. ده طبعا لو انت مثلا داخل على شبكه واي فاي وعايز تعرف السرعه بطيئه ولا قليله، الاثنين واحد، هل اذا كانت السرعه عاليه او واطيه، عايز بتفكر مثلا تعمل داونلود، لازم تعرف برضو سرعه النت قبليها عشان تعرف هتاخد وقت قد ايه. البرنامج ده مفيد جدا وهو فيه VPN، بس طبعا هشرح لك بروتون VPN بشكل كبير. تامن برنامج معانا النهارده هو برنامج ES File Explorer. ايه البرنامج ده؟ البرنامج ده عامل زي فايل مانجر كده، تقدر تخش تشوف الملفات من جوه، الداونلودز، كل حاجه. طب ما احنا عندنا الفايل مانجر في التليفون، ليه ننزل البرنامج ده؟ هقول لك ليه. ان في مثلا ملفات على الفايل مانجر ما بتتقريش، في فايل اكسبلورر بيقرا كل حاجه. حاطط مثلا فلاشه ممكن مثلا ما تقراش على الفايل مانجر، ممكن تقراها على فايل اكسبلورر، ممكن تقرا عليه اي حاجه، وممكن تعمل انستول برضو لاي اب موجود عليه، مش شرط تتقري على الفايل مانجر. البرنامج ده مهم جدا، انا شخصيا بستعمله في كتير من الاوقات، انصحكم جدا تنزلوه. تاسع برنامج معانا النهارده هو برنامج ايسات موبايل. ايسات طبعا في نسخه منها على الويندوز، في نسخه منها على الموبايل. وايسات ده هو انتي فيروس، بس انتي فيروس قوي جدا غير انتي فيروس موجود، غير افاست، غير اي برنامج تاني موجود. هو برنامج قوي جدا
بس عيبه ان هو تقيل شويه. يعني مثلا لو انت هتنزله على الويندوز هو هيشتغل معاك بشكل قوي جدا، وده احسن برنامج انتي فيروس ممكن تنزله على الموبايل او على الويندوز. البرنامج ده ممكن تعمل عليه سكان طبعا لاي حاجه على الملفات، ولو في فيروس ممكن يشيلهولك. برنامج قوي جدا وفعال جدا وانصحكم بيه بشكل كبير. عاشر برنامج معانا النهارده هو برنامج وولكرافت. برنامج وولكرافت هو تقدر تنزل من عليه وول بيبرز للتليفون باي حجم تليفون. يعني انت مثلا لو شاشتك 2K على الموبايل ممكن تنزل وول بيبرز بحجم 2K وتاخد صور شارب جدا وصور نقيه جدا والريزوليوشن بتاعها عالي جدا. عندك مثلا شاشه ايباد، شاشه موبايل، تابلت، تقدر تنزل باي ريزوليوشن على البرنامج ده وبيديك صور جامده جدا. وممكن تنزل من عليه كمان لايف فوتوز، صور اللي هي بتتحرك. ممكن تنزل عليه فيديوز وول بيبر، ممكن تنزل عليه اي حاجه واي نوع عايز. مثلا تنزل عليه صور لحيوانات، صور لازهار، صور مثلا لبني ادمين، صور اي حاجه. اي حاجه هتلاقيها البرنامج ده وبدقه عاليه جدا جدا. وانت اللي بتختار من الاوبشنز انهي ريزوليوشن عايزه. البرنامج ده حلو جدا لو انت بتفكر انت تغير الوول بيبر بتاعتك ومش عارف انت تنزل ايه. طبعا كل البرامج اللي كانت معانا النهارده دي في منها اندرويد، في منها اي او اس، بس الاكتريه للاندرويد. وهسيب لكم طبعا كل اللينكات تحت في الديسكربشن لو عايزين تنزلوا البرامج دي. وده كان نهايه فيديو النهارده، يا رب يكون فيديو خفيف عليكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتشغلوا زرار الجرس عشان يوصلكم كل جديد اول باول. سلام.